الشعب الطنزاني العزيز، السلام عليكم الخوت. اليوم غنهضروا على واحد النقيطات في هذه المدونة الاسره. دابا هي باقي فيها نقاش، ولكن حنا غنهضروا على واحد النقيطات اللي شحال من واحد ما هضرش عليهم، فهمتي؟ كلشي كيهضر لا الراجل غيدي لي ولادها، لا النفقه، ديك الهضره. نهضروا في شي نقاط اللي هما اصلا قالك داروا مدونة الاسرة على ودهم. على بركة الله، دابا المدونة الاسرة هما في النقاش ديالهم علاش داروها؟ ملي كتهضر معاهم تتقول لهم لا هذيك علاش، يقول لك مصلحة الولاد، خصنا نشوفوا مصلحة الولاد، ما عندهم ذنب هما، ما عندهم كذا. مزيان، ملي انت باغي تناقش مصلحة الولاد، علاش اخويا ما تناقش معايا ديك القضية ديال حنا تنهضر على الراجل اللي كينفق، مطلق مرته وكينفق؟ حيت دابا غينوضوا شي وحدين في commentaire تقول لك هو بعدا تينفق عندنا ولا جي يشوفهم بعدا باش حنا ما نحاربوهم منه. انا تنهضر على الرجال اللي كيعطي النفقة في راس الشهر وما كيشوفش ولادو، وعدد منهم. انا السيد تنعرفو دابا راه عام ونص، باش نكونوا متفاهمين. ملي نتوما بغيتو ديروا بحال هكا، هو قالوا لي اخويا داك القانون ديال الراجل اللي كيمشي نهار الحد يبغي يشوف ولدو من 10 الصباح ولا ما عرفت منين حتى 5 العشيه، وهذاك القانون خصو يتراجع. وهذاك النهار اللي نتوما دايرين اللي هو كيمشي يشوف فيه هذاك النهار اصلا كتجي كتدق كتقول لك راه ما كايناش، ولا امها ولا اللي كان، ولا كتبقى تدق حتى الصباح. كدوز السيمانة اللي موراها كتجي معاك عون قضائي، عون قضائي ما يخرجش معاك هكاك، حنا عارفين المغرب خاصك تعطي 150 درهم كذا. انا حيت الدراري دابا مداوزين هادشي وقالوا لي كيمشي العون قضائي، ها هو مشى معاك هاد المرة كيدق على المراة طق طق طق، تيقيد لها مثلا حنا هذا، المرة الجاية عاوتاني غدير لك نفس ال plan، وغنبقاو حنا شدو رد بحال توم جيري. هذا هو اللي خصك تناقش، هذا موضوع الناس راه كتعاني الرجال. عاد ندوزو دابا لحوايج اخرين. دابا شي وحدين بداو تيديروا تلقى صاحبي بشلاغ وكذا، تيدير لك فيديو تيقول لها صيفط ليا comique. هادشي راه ما فيهش ال comique اصاحبي، راه من حقها حتى هي. شوف انت بغيتي تتزوج طلقتيها، حتى هي بغات تتزوج، المصلحة ديال الدراري فين كاينه؟ صافي هذا هو القانون اللي خصو يكون، ماشي انت تزيرها بديك القضية ديال لا الحضانة عند الام واخا تتزوج واخا كذا، لا راه عندها صاحبي الشروط. ولا كان داك راجل الام سكيري، شتي، ولا كان داك راجل الام كيضرب الدري، راه هنا فين كاين، فين خصو يكون النقاش. يعني ماشي لا نفقه، لا الرجال ما بقاوش، لا خفتو، لا اخويا داكشي راه بسيط. هما شوف غنقول واحد القضية، شتي من 2011 اخر مرة تدارت المدونة، الا جيتي الاحصاء لدابا اليومنا هذا راه غتلقى الالاف ديال الحالات ديال الطلاق بسبب شي حاجة اللي ها خو زعبيلات، ها هو ها سمعات الاخرى قالت لها لا شوفي راه من حقك عندك، راه كذا، راه قال لك راه لا ديري ليه. شوف الديور اللي كيكونوا هانين وراقدين ها خليهم بلا ما تبقى تمشي تمشي فيهم. داروا دابا الجديد وسيري دير اودي، خلي السيدة مع راجلها مرتاحين مكبرين ولادهم بخير، هو خليها مع راجلها، علاش ما كتبقاو تنبشوا؟ هاد القضية دابا اللي داروا ديال الورث ديال الدار، لا ديال الدار ديال ما تتورطش اللي كانوا ساكنين فيها البنات ولا شي حاجة، ودي راه والله حتى متفقين معاكم، ولكن راه المشكلة انك راه تتحمل وارث من الورث ديالو. حنا راه متفقين قسما بالله الا هاد القضية داز على شحال من واحد، كاينين شي عمام والله يستر، واش فهمتي، ما يحنش فيك. هو المفروض العم الا ما عندكش انت فين تسكن هو اللي خصو يسكنك معاه، ولا الخال، العم والد والخال الوالد. حنا دابا عارفين المجتمع كي داير، فهمتي، هذا هو المشكل، داكشي علاش. ولكن راه تيتسمى هذاك حرمتي وارث من الارث ديالو، واش فهمتي؟ دابا الموضوع فينا هو ما حنا راه معاه صاحبي، ولكن راه تيتسمى حرمتي وارث من الورث ديالو، وهذا في شرع الله ما كاينش. دابا هذا هو الاشكال اللي كاين، شي حوايج اللي هما بنادم راه هي خصهم يكونوا، ولكن ماشي بهاد الطريقة هادي، واش فهمتي؟ خصهم يكونوا شي حلول، ولكن بحال الطريقة بحال هكا راه تتسمى بحال خالفتي شرع الله. حنا خصنا شي حاجة تجيبوا علماء، تجيبوا كذا وتريحوا في الطبلة وتعرفوا، ماشي نتوما السياسيين وكتهضروا لا راه المجلس العلمي راه دار. شكون هما هاد الناس اللي في المجلس العلمي اللي داروا هادشي؟ انا بغيت تفسر ليا، حيت هادشي هذا راه غادي يزيد الخراب. حنا دابا في 3 في الشهر في واحد 2025 راه 800 حاله طلاق باتفاق اصاحبي يوميا في المغرب كامل، في المحاكم كاملين. وهاد ربع انت تخيل 800 حاله طلاق، يعني 1600 شخص، مراة وراجل مراة وراجل مراة وراجل، 800 حاله طلاق ضربها في جوج، حيت هما جوج الناس. و1600 واحد في النهار اصاحبي. وباتفاق هادو السلام عليكم ولد الناس بنت الناس، ما بقيناش قادرين نتفاهموا بعضياتنا، السلام السلام. عاد الشقاق، عاد اللي هو ما باغيش وما عرفتش هي كتجري، وعاد اللي هذا وبزاف والضرر وشلا حوايج. راه هنا بنادم خصو فهمتي يخدم شويه، راه ماشي صافي حنايا راه والله راه خالق، راه ماشي باش شد ليا نقطع عليك، شد ليا نقطع عليك. هن لباس لكم وانتم لباس لهن، صافي راه مسالة واضحه. راه حنا كنبقى لا ما يحكمش فيا، لا انا ما تقولش لي شنو ندير، انا هو الراجل. راه شوف راه الفلوكه الا ما كانوش جوج راه ما غاديرش، وانت غير بوحدك بيديك بجوج، الا بقيتي كضرب هاد الجهة هادي راه غتبقى تضرب بلاصتك. راه ضروري مساوية، شوية هنا شوية هنا شوية هنا شوية هنا باش كتقاد الحياة. واش غنقول لكم الله يدير شي تاويل الخير.